خلي فؤاد. السيد الرئيس، المدير، بخصوص الاتفاقية ديال les pistes، الاشكال مطروح au niveau ديال الاقليم ديال الخميسات. هو مزيانه ديك 50 كيلومتر، هي كتصب في مصلحة الجميع بالفعل، ولكن ما كانتش عدالة مجاليه، وبعض المجالات الترابيه ما تنصفوش في la répartition، في التوزيع ديال ديك 50 كيلومتر. حيت علاش؟ شنو هو السبب؟ هو غياب الطرح الشمولي. منطقة الفردانية تخدمات اجندات سياسية معينه، والدليل هانتوما ديروا une comparaison ما بين le cercle ديال دائره، ما بين le cercle ديال خميسات والماس وتيفلت الرماني، لحقاش la part du lion داتها تيفلت الرماني، مع كامل احتراماتي للناس ديال تيفلت. حتى هادشي مزيان، كيصب مصلحة الجميع، ولكن ما كانش répartition عادله، حيت خدمات اجندات سياسيه، والكل اضحى، الكل اصبح يرى ذلك، ماشي غير انا، وما نغطيوش الشمس بالغربال. راه المشكل اللي كاين، الى ما كانش تناغم ما بين المؤسسات اللي كتعتبر شريكه اساسية المجالات الترابيه والمنتخبون، ما غيتمش تنزيل البرامج التنموية بشكل عادل ومنصف وموضوعي، حيت الطرح غياب المنطق شمولي، هذا هو المشكل. واحد غادي نفضل le cercle ديال تيفلت الرماني باش نخدم الاجندات ديالي شخصيه، حيت انا مقبل على الانتخابات المقبله، شيء طبيعي وكل شيء ولا عارف هذا الشيء. وسيد المدير، شوف، قارن ما بين le cercle ديال خميسات والماس وتيفلت الرماني، ولك واسع النظر وستجيبون على ذلك. السلام عليكم ورحمة الله. انا دار انا هو راه كان حاضر، هو ربما كان حاضر في الاجتماع، انا ما حاضرش. سيد المدير، 50 كل، الله يرحم الوالدين، الله يرحم بوكم اخوانا الصحافه، والله العظيم تخرج، شوف تخرجوا بشي هضره ما هياش تبغيوهاش، الله يرحم بكم ما تصورونيش.